مشاهدينا الكرام، مساء الخير عليكم. لجنة التحكيم مازالها تبحث وتكتشف الأصوات اللي باقية في باقي المدن، وهذه المرة راح نتوجهوا بكم إلى مدينة الجسور المعلقة قسنطينة وميلا، والأصوات اللي اخترناها لكم. واش راح تغني لنا؟ اغنية للشاب زينو بعد. تفضل. زيد فضلك. لو كان ندريك تصافيني من قلبك تحبيني يا ونخرج معاك في حالة راني خايف تولفيني نربي الكبدة عليك وتخليني يا وحدي غارق وحصل قوليها لي من الأول نجبد روحي ولا نكمل شوري قلبك وردي عليا. في هذه اللحظة ما عندك حتى ارتباط هنا في قسنطينة؟ ايه ما عندك حتى حاجة. ما كاين حتى ارتباط. معناتها normal تروح دير ال casting final بربي ان شاء الله، وعلاش لا؟ وإلا كتب ربي بالك الى فت المدرسة بالك، كل انسان ومكتوب على كل حال. باذن الله الواحد يتفائل برك. ان شاء الله. ان شاء الله. خويا قررت اللجنة انك خرجت في هذه التصفية هذه اللي درناها اليوم، ياك؟ يعطيكم الصحة. voilà ونتلاقوا ان شاء الله من على شهر ان شاء الله. عباك علاش ما عيطنا لك؟ إيه من هنا قوي. كيف؟ من هنا قوي. قوي قوي. إيه على بالي بروحي. شكون اللي قالها لك؟ شكون قالها لك؟ انا واد ما يقول لي نفيق بروحي. قول والله. تواضع. تواضع. كون متواضع. هي وحنا جينا نعطيو الشباب التواضع ثاني. ايه بدا. على ديوان الصالحين، على ديوان الصالحين، على ديوان الصالحين، على ربي متكلين. لا كسرونا لا مغرف ولا بطاطا لا خرتو يا ربي بينا والطف وسلك الحاصلين. رحنا الالحان وشباب شفناها ورانا حرنا في يماها ساعة وحنا قاعدين حداها في الاخر رانا مروحين. دوك نزيد اغنية خلافها. ايه عندي امل، عندي امل يروح انا للجزائر والعمل والعمل والله ما يسوى تروحوا للجزائر وما تدوني. امين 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 ويا ربي امين. امين امين ويا ربي امين. نربح امين، نربح امين. راهي انا موت في حضرة الموت. stop. C'est bon ça y est، c'est bon، يعطيك الصحة، برافو عليك. على السلامة جبير. يعيشك خويا. اسم جميل هذا. يعيشك، بارك الله فيك. اسم ما شاء الله. ان شاء الله يكون اسم فني ايضا. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. واش راح تغني لنا جبير؟ والله نغني غنايه تاع غنايه. غنايه. غنايه برك. نغني غنايه زوج ثلاثة أربعة. تغني لنا 5 غنايات. ان شاء الله نغني لخويا. لازم تعطينا au moins titre تاع واحدة، parce que قلت لنا نغني لكم غنايه. غنايه. وش هي؟ عنوانها واش؟ غنايه؟ غنايه تاع الشاب مامي. شاب مامي صح. آلية محبوبة قلبي. اوه حاجة. أنا متزوج، أنا متزوج. متزوج باش بالغنية ولا؟ ماشي. تفضل. آلية محبوبة قلبي. ما تلصقش الميكرو. ما نلصقش ها؟ ما ديرش هكا، ما ديرش هكا. هيا نقعد هكا وخلاص. هيا متفاهمين. يا خويا. هي تقعد غالية، تقعد غالية، que ce soit تقرب ولا تبعد، هي غالية محبوبة قلبي غالية. غالية محبوبة قلبي، محبوبة قلبي غالية غالية. كاويتني قلبي بعيون، قلبي بعيون الكاوية الكاوية الكاوية. ليه طبيب يداوي نشروح، يداوي نشروح الضوية ضوية. يا وخي هي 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 الكاوية الكاوية الكاوية. واش تقدم المرة هذه؟ قدم مقطوعة من التراث الشاوي ومن بعد زدوا الوحدة الشرقي. ايه شاوي لمن؟ المرحوم كاتشو. كاتشو الله يرحمه. تفضل. يا. والريح يدي غبار، ولد الناس لا تربيه يكبر واللي لدارو، يدير الخير وانساه، واذا درت الشر وتفكروا وبينه وبين مولاه، وانت اجرك لله لله. خويا انا قررت اللجنة انه نختاروك بين الفنانين. انا ما نقولش les candidats. ربي يعيشكم. Voilà، parce que انت راك تغني. احتراماتنا لكم. الله يسلمك خويا. كمي سر.